شو قضية ابو غايب منين الديج بيناتنا؟ مو اخاف عليه لا ينباق، عزيز على قلبي هذا. يعني الديج اعز منه وحاطه بالنص، هو هذا الديج صدق مفرقنا. وانت تغارين من الديج فجأة تمشيك. قل لي شنو هذا الصوت؟ تعالوا تعالوا. اقول لك جو حرامية. ولك عندهم ديج. اقول لك مغايب صيحة خلي يجونا الجيران. اصبر خلينا نسمع شو يسولفون. ما يسولفون. اقول لكم الديج شوي وقتل الرجال وتزوج مرته. اقول لك صيحة صيحة لما الجيران عليهم. اصبر خلينا نسمع بعد، اصبر. شو السمعين؟ انا لا اسوي الديج تشريب وقتل رجلها واتزوج مرته واسفرها دبي. حبابة صيحة لما الجيران عليهم. وقف خلينا نسمع بعد شو يحجون. انا لا اسوي الديك مندي واقتل رجلها واتزوجها واخذ المالديف. مغايب صيحة صيحة مغايب. وقف خلينا نسمع بعد شو يحجون. من عولة الوالدين انت مستفادة، انا وديك شنو ذنبنا؟